كان مصروفي 50 قرش، أشيل 40 أشتري المجلة. العشر قروش الباقيين بدي أمشي حالي فيهم أسبوع كامل. بس كمان يعني لحظة شراء المجلة بالنسبة لي وأنا صغير، يعني أنا بشتريها وبكون عم بقرأ فيها وأنا ماشي، أخبط بالعمود، أخبط بالناس، أوقع أحيانا. يعني كان لي عالم كتير كبير موجود فيها هي المجلة. هلا نحن في مساحة بيت الحرف، وبهذه المساحة بستضيف مشروع خزانة الكتب الجميلة. خزانة الكتب الجميلة هو عنوان لمقالات أسبوعية كانت تنشر في مجلة ماجد بتقريبا نهاية الثمانينات أول التسعينات. فكان محي الدين اللباد ياخذ كتب من مكتبته، وبكل عدد يعمل ريفيو أو استطلاع عن هذا الكتاب ويشرح عنه للأطفال اللي احنا كنا قراء المجلة. فأنا بهذاك الوقت كان عمري حوالي 10 سنين، تأثرت كثير بهذا الجانب، وصرت أجمع الكتب يعني قدوة بأستاذي اللباد. وريسنتلي بدأت بهذا المشروع، أعطيته الاسم الرسمي اللي هو استلهام مباشر من المقالات اللي أقرأها بصغري، وبدأت أجمع بالكتب اللي هي من طفولتي إلى حد الآن. التصميم لهذه السلسلة كان من إعداد الفنان محي الدين اللباد. فهو عم بياخد من مطبوعات عالمية ومن أخبار، وبضيف لها رسومات. الرسومات الموجودة كمان هي فيها هوية الفنان اللباد أو لمسته المميزة بالتصميم وبإعداد الرسومات. تقريبا عم نشوف نحن هون بعض التصاميم فيها شيء يشبه الانفوغرافز. هون كمان هذا انفوغراف. إمتى الصحافة العربية أو الكتب العربية حصلت على انفوغرافز بمعناها المعاصر؟ توقع فترة متأخرة، لكن هذا بفترة كتير مبكرة. كان الفنانين العرب مثل محي الدين اللباد يطرحوا للأطفال هذا النوع المتقدم والمتطور من الرسومات العلمية التي تحتوي على معلومات وعلى مفاهيم. طيب نكمل جولة المطبوعات العربية. طبعا في عنا مجلة العربي الصغير، في عنا مجلة سمير من مصر، في عنا أسامة من سوريا، وهي من المجلات الغريبة جدا اللي في مجموعتي. اشتريتها من ميدان السيدة عائشة عند الكوبري، في هناك مكتبات كانت، فاشتريتها أظن بجنيه. لكن قيمتها بالنسبة لي يعني كبيرة جدا، خاصة إنه هذا العدد الأول من المجلة، وهي مجلة أنا ما كنت ما شفت منها أعداد تانية. يعني تصدر عن مطبوعات الشرق الأوسط من بيروت والقاهرة. الشخصيات هو وهي، وأيضا في شخصيات عن آدم وحواء. ففي شوي خلينا نحكي جانب ديني ببعض الأحيان، وفي بعدين جانب خلينا نحكي علمي أو معلوماتي بأحيان أخرى. طيب كمان من الكوميكس اللي تم تعريبها هي سلسلة مثلا جراندايزر. كنت أحب التعريب هذا لأنه فيه بعض العناصر التجريبية. يعني مثلا السلسلة اسمها ما وراء الكون، طريقة تصميم الحرف اللي موجود هون، حتى اللوجو لجراندايزر كان غريب وجميل. كانت منتشرة جدا في بلادنا، لدرجة إنه الرسام الياباني اللي اخترع شخصية جراندايزر اجى على الأردن قبل حوالي 10 سنين، ويعني تفاجأ بمدى الهوس الشعب الأردني أو الشباب الأردنيين بشخصية جراندايزر، إما عن طريق الكوميكس أو الأنمي. وبيحكي هو يعني إنه باليابان هي ما نجحت السلسلة، يعني ما كان في لها هذا القبول، لكن في الأردن كانت كتير كتير مشهورة. فهذا مغامرات جراندايزر. الهدف أيضا من تجميع هاي الكتب وهي المطبوعات المهمة وعرضها للناس في هاي المساحة، أيضا جعل الوصول إليها أسهل. ففي عندي موقع اللي هو خزانة.org اللي بوثق عليه شوي الكتب، وفي عندي كمان على السوشيال ميديا
أهمية معرفة تاريخ التصميم وتاريخ المنتجات برتبط خلينا نحكي بمثل شعبي اللي هو بيحكي لك اللي ملوش قديم ملوش جديد. هذا بالماضي. طب إحنا هلا بوقتنا الحاضر أكيد في عنا مشاكل، أكيد في عنا تحديات بالتصميم. طيب هون لحتى نعرف كيف نفهم هاي التحديات وكيف نحللها لازم نرجع للماضي وندرسه. يعني هذا أنا بعتقد إنه من الأساسيات بأي منهج تصميمي ناجح. يعني هذا أحد الكتب الصغيرة. يعني أتوقع هذا لما أكون خلينا نحكي باع كتب ممكن يحط لك إياه بسلة يعني مع هيك كراكيب تانية. لكن هذا من أندر الكتب، أندر شيء يعني. وهذا كان سلسلة اسمها سلسلة قوس قزح من إعداد ورسوم الفنان حلمي التوني. طبعا القصة جميلة جدا، خلينا نقرأها. هي شامخة مثل الجبل، هي عميقة مثل البحر، هي ساهرة مثل القمر، هي دافئة مثل الشمس، هي سخية مثل السحاب، هي خصبة مثل الأرض، هي تحب الزرع وأنا نبات صغير، هي أمي، هي وطني، هي فلسطين. النهاية. دقيقة صمت بعد هذا العمل المعجز.